سلام شباب، وياكم علي من برنامج وش يقول. وسؤال اليوم: وش عيبون عليك يوم انت صغير او للحين؟ صرصور. كذب. علوش. عيبون علي ابو الدياج. كتر. النملة. يعني القاب وايد كانوا يقولون لنا صلبوخ وما ادري شنو، اشياء وايد يعني. ايش يعيبون علي؟ ما يعيبون علي. ما يعيبون عليك؟ مستحيل ولا مرة كذي شيء. صرصور. صرصور. كذب. كذب بس؟ علوش. علوش يعيبون عليك. يعيبون عليك علوش. اسمه علي. اوكي. ماي والله ما لنا ايامه. زين يعني البيت ينادون. البيت ينادون حسون حسن كذي. حلو. حسن. سلام. يعيبون علي ابو الدياج، كان عندي دياج يقول لي ابو الدياج. حلو. ايه. هاي القوية هذه. قوية وانا صغير. يعني القاب وايد كانوا يقولون لنا صلبوخ وما ادري شنو، اشياء وايد يعني. اي اكثر، اي يعني كل حقبة من عمرك لها عيابه، تعرف زمان احنا ذاك ذيك السنين يعني. وش عيبون علي وانا صغير؟ ما يعيبون علي. يسمونك زين؟ يسموني النملة. حلو. تسلم. كتر. كلها الظنات.